السلام عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم نوبه اخرى في القناه. نتمنى تكونوا بالف خير. هذا النهار جبت معكم الجديد ديال الاكسيون، يعني لي بروموسيون ديال السيمانه والمشتريات اللي خديت منهم. المهم البنات، هذه هي الدخله يعني ديال لي بروموسيون اللي حاطين. كي كتلاحظوا هنا شنو جايبين. يعني البنات هنا لا بوبيل دوبل بوبيل 8 اورو و 48، يعني فيها كاين الفيغ وكاين الكري، وكاينين جايبين هاد ايطاج سال دو بان 9 اورو و 98. كاينين هاد لا طابي ديال سال دو بان 2 اورو و 99. كاين البيج، كاين دي كولور فيها، كاين نوار و الكري. كاين هاد الباني 2 اورو و 99. كاينين جايبين ويل بارفومي بأورو و 57. وكاينين لي بوجي بارفومي اورو و 99، كتجي هكا في هاد القريعات. كاين الفيغ وكاين نوار، كاين غوز. كاين هاد ديفيزور ليد 8 اورو و 77 كي كتشوفوا، يعني كيتبدل لي كولور ديالو. بالنسبه لي بلاطو البنات 2 اورو و 99، مي ما بقاوش. كاين ديستريبيتور ديال يعني ديال الزاج 99، وكاين الكاس ديالهم 82 سنتيم. كاين فيهم يعني فيهم لي كولور، كاين الغوز، كاين الكري، كاين هذا الفيغ. كتشوفوا لي كولور يعني اللي كاينين يديروا 99. كاين هاد بلاستيف فيوز 9 اورو و 95. كاينين هادو جايبين كرافوزات اورو، هذا صغير اورو 69. كاين 2 اورو 95. كاين اورو 69، والتعميره ديالهم كتكون 79 سنتيم. وكاين هاد لي طابلو يعني فيه تولي جور 3 اورو و 88. كاينين هادو 2 اورو و 57. وجايبين هاد قص دي كويت. بالنسبه للبنات هادو ديجا انا واخده منهم فعلا كاليتي ديالهم زوينه، يعني صبني وعاودي. هذا نتاع 240 على 260 داير 15 اورو و 49. يعني هادو الشكيلات اللي فيهم. كاين هذا يعني 2 متر على 2 متر داير 12 اورو و 49. يعني لاحظوا انكم تشوفوا لو بري مع يعني مع العبار ديالهم. كتشوفوا هادو كنوريكم الشكيلات يعني اللي كاينين. صدقوني البنات هادو فنين، يعني قلت لكم ديجا خديتهم صبني وعاودي صبنتهم في لاماشين وعاودت كيبقى الثوب هو الثوب، والكاليتي ديالهم زوينه. هادو نتاع بلاصه 8 اورو و 49. كي كتلاحظوا 140 على 2 متر دايره 8 اورو و 49. كاينين هادو 6 اورو و 49. كاينين هادو ب 99 سنتيم، كاين هكا ترونسبارون، وكاينين في لو نوار. كاينين هادو 8 اورو و 49. كاين هذا البرودوي بالشيفون ديالهم اورو و 55 بالنسبه يعني ليكرون. كاينين هادو بروتيكسيون تاع ليكرون التليفون اورو و 28، مي جايبين غير ديال الايفون.
كاين هذا 3.79 مع الديفيزور ديالو. كاينين هاد الخدا دي 8.18 60 كي كتشوفوا 60 على 60. الكاليتي ديالهم يعني زوينه. ايوا كاينين كولغات 79. كاينين هادو 12.78 وكاينين هادو الصغارين ديالهم 2.48. كاينين في الكري وكاينين في لو نوار. كاين هاد الداش 8.69 وكاين لو شا حتى هو. كاين هاد لي شاخ 3.99 زوينين البنات يعني جايين طوالين. يعني كاين غير الكري كي كتلاحظوا هما اللي بقاو. وكاينين هادو 0.99 بالنسبه يعني للرجال. جايبين هاد لي بوني 0.99 صدقوني فنين البنات. كاليتي ديالهم زوينه من الداخل كي كتشوفوا كي دايرين. في هذا الفيغ وفيه الكري وفيه هذا البلون وفيه ديك يعني ديك لي موتيف هكاك. كاينين هادو بالنسبه يعني للبنات 2.49 فيه بلو ماغي فيه الابيض فيه لو نوار. وكاينين جايبين هادو لي طاس 7.49 ديجا وريتها معكم. وكاينين هاد لي بلاطو 9.95 كيجيو كاري. بالنسبه هادو البنات تقدروا تحطوا عليهم شي حاجه تقدروا تعلقوهم. المهم حاطين شي حاجه جديده هنا. كاين هادو 3.95 يعني ديجا كانوا. وكاينين هادي الجهه اللي كيكونوا يعني غيون اللي حاطين فيها الديكوراسيون. كاينين هادو يعني 4.99 ديجا يعني كانوا. ما مدخلين شي حاجه بنات جديده. يلا هادو 2.99 زوينين. هذا بالنسبه للبنات اللي جايين كريستال يعني ثقالين فيهم لي كولور كي كتلاحظوا. كاين الفيغ كاين بلو ماري كاين الزيتي وكاين الغوز. يعني كي كتشوفوا هنا تقريبا لي غيون خاويين ما كاينش شي حاجه جديده. كاينين هادو البنات جايبينهم زوينين 15.95 هاد لامبات. الكاليتي ديالهم زوينه وثقيقين. كاينين هاد ب 7.95 يعني ديجا وريتهم معكم. وكاينين هاد لي كوسان 4.95. جايبين هادو 3.95. وكاينين هادو 1.85 يعني نفس الديكوراسيون تاع الاخرين اللي وريتكم 2.85. كريستال زوين ديالهم وكيجيو ثقيقين يعني مخدومين متقونين. كاين اللوينات هما اللي فيهم الزيتي الابيض يعني ديك الغوز. وكاين بلو ماغي. كاينين هادو 2.99 وهادو لي طاج 9.95. كاينين هاد لي فلور 9.95. كاين هاد القرعه 3.49. وهادو بالنسبه للبانيو اللي ديجا وريتكم يعني هادو اللي فيهم نوار 0.95. هادو بالنسبه سبق وريتهم معكم 9.98. كاينين هادو نتاع لي فخيت 99 يعني جايبينهم موجودين دابا. كاين نوار غوز جولد كاين دوري. كاينين هادو تا هما جايبين لي كولور كاملين 3.99. وكاينين هاد الجهه نتاع يعني البوفات ما كاينش شي حاجه جديده. هادو ديجا يعني كانوا. يلا جايبين هاد الديكوراسيون هادو. كاين هاد الشكل هذا 19.95. وكاين هاد الديكوراسيون هذا يعني نفس البري كيجيو كبارين البنات هادو.
كاينين هاد لي بلاطو هاد عفوا لي طابلو 14 € و95. المهم البنات هادو هما المشتريات ديالي. لقيت 2 بلاطويات اللي بقاو خديتهم، يعني كانوا 2,99 €. المهم حطيتهم على هذا الشكل هذا، كيبقى كل واحد واختيار ديالو الديكور. المهم البنات وصلنا لنهايه الفيديو، شكرا لكم على المتابعه. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوا ان اكسيون اللي كتمشي له، كنمشي ديال بوكير يعني ديالني ما كنمشيلوش دائما، كنحط لكم الجديد ديال اكسيون ديال بوكير. نتمنى نكون كنا الاعجاب ديالكم ودمتم سالمين.